هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم اخوكم ابن الاكابر. طبعا اليوم جايب لكم برنامج اللي هو الخشبة العراقية، يعني للتسلية وكذا مثل ما يقولون. هذا البرنامج قدامكم اللي راح تلقون رابط التنزيل اسفل الفيديو. هسه ندخل البرنامج. راح يطلع لك بهذا الشكل حبايب قلبي، مثل ما تشوفون اللي مكتوب عليه الخشبة، وهاي من هنا الأغنية هنا. هاي من هنا ومن هنا مؤثرات يعني. وهسه أنا راح يعني أعزف عليها شوية، تابع وياي. مثل ما شفتوا حبايب قلبي قدامكم، لا تنسون الاشتراك بالقناة. كان وياكم اخوكم ابن الاكابر.